شوفوا يا جماعه، مش لازم كان نسينا تودنا، حتى نحن نودو نسانا زاد. هذه تو السردينه كيفاش حليتها ال filet نتاعها، وهذه تحضيرات العصبان السردينه. اماني اليوم باش نعمل كعابر، donc هذيك باش نقصها. باش نوريكم توا السردينه بعد ما نظفوها بضربه واحدة يا جماعه. تنزل هيك بظفرك بضربه واحده، تعمل هيك تنظفها، واضحش؟ هان نظفناها. تو السردينه متاعنا باش ناخو ظفري من هنا ونبدا ننزل مع سلسولها واللحمه، مع سلسولها واللحمه. شوف ننزل ما بين سلسولها واللحمه، بين سلسولها واللحمه. ريتو سلسول كيفاش خرج نظيف ما شاء الله. تو باش نجيو مع السلسول الاخر بنفس الطريقه. شوفوا ما شاء الله. تو اوبا ليش سلسول نحيو، ما هي تضحك علي. شوفوا ما شاء الله، هاني شوفوا كيفاش هاو سلسولها بربي يا جماعة. شوفوا zéro لحم، هاني نظيف. شوفوا ما شاء الله. هذه تو باش نعملوا بها كعابر سردينة على الطريقة الساحلية، طريقة ميمتي. تو هاي حضرنا البصل متاعنا، المعدنوس متاعنا، وتوا تبعونا للاخر ان شاء الله باش نهبط لكم الوصفة الكاملة نتاع كعابر السردين. هذه كيش نعملوا العصبان يا جماعه، نهبط لكم وصفه العصبان، حاجة بنينه لازمكم تجربوها. هاي bye bye.